Hello les gens, comment ça va؟ Ça fait longtemps ما بنتش في يوتيوب، وكي بنت ما بنتش هكذا برك، بنت باش نهضروا على S5، على هاد l'épisode، l'épisode 3. يا ناس، chef-d'œuvre. اي est-ce que كاين انيم يقدر يدير لك des émotions هكذا ويدير لك في حلقة كلش، sacrifice، révélation، tristesse، في épisode واحد تاع 20 minutes؟ غير SNK اللي يقدر يديرها لكم. Encore une fois SNK يزيد يبرهن لكم ويزيد ي confirmer لكم ويزيد يوري لكم بلي هو افضل انيم شفتو في حياتي. Le retour تاع SNK كان le 9 جانفي. اليوم ما راناش le 9 جانفي، نتوما تحسب لكم حتى دوكا هضرت على SNK. Pas du tout، راني ندير live كل حد على 10 في تويتش، نشوفوا SNK كيف كيف، نقصروا على SNK كيف كيف. Sinon في انستغرام ما نحكوش على les stories اللي نضل نحطهم على SNK. Mais c'est vrai que في يوتيوب استنيت شوية حتى وين يلحق l'épisode 3 justement باش نهضروا كي تصرا l'action، parce que مع الاول c'était juste si كان important واش صرا مع الاول، mais ليا انا l'épisode 3 اللي صرا فيه كلش واللي تستاهل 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 فيديو يوتيوب. المهم نبداو. Alors في l'épisode الاخر تاع la partie الاولى وراولنا بلي les Mars صدموا عند باغادي، واللقطه اللي حبسنا فيها كانت كي ايرين قابل غاينور pour la énième fois. شوفوا، انا la rivalité اللي كاينه ما بين ايرين مع غاينور تعجبني بزاف. من جهة يتشابهوا بزاف ومن جهة مختلفين بزاف، من جهة كل واحد le but تاعو. Les épisodes الزوج الاولانيين c'était un combat وين ايرين يترتق غاينور clairement. انا العفسة اللي عجبتني في les deux épisodes الاولانيين هو le dialogue. انا العفسة اللي عجبتني ارمين كيفاش مرق، موراها جون تاني اللي مرق بلي non، ايرين مستحيل يكون مع l'éradication douce. كاين الناس اللي ما فهموش c'est quoi l'éradication douce. Tout simplement le peuple eldien ما يقدرش يزيد يجيب دراري. كي le peuple eldien ما يقدرش يجيب دراري، واش معناتها؟ معناتها انقراض تاع la race تاع les Eldiens. هذه هي الخطة تاع سيك اللي ايرين كان معاها، mais ارمين قال لك non، مستحيل ايرين يكون مع هاد ال plan هذا. ومن بعد موراها long dialogue اللي مع الاخر يخرجوا بنتيجة انه راهم حايبين يعاونوا ايرين، وهنا ياخذوا الراي تاع ميكاسا اللي انا شو قطع مقطعت لي قلبي ميكاسا شغل في هاد la saison هذه. من الاخر راني داكا parce que je suis une esclave، شغل دخلها لها في مخها، شايفين ايرين دخلها في مخها بلي c'est une esclave. اتخذوا كاع يتك قرار انه يروحوا يعاونوا ايرين même si ما راهمش sûrs من واش حيديروا، même si هو راهو تاقبها، ايرين راهو تاقبها من، شوفوا، من la première partie تاع ال saison 4 وهو تاقبها مرتقبها تاقبها مرتقبها هكذاك، ومازالهم معاه ويعاونوا فيه وكاع وكلش. Direct نصوتيو l'épisode 3. J'ai اني من الصباح نجوز باش نصوتي l'épisode 3 parce que هاد la vidéo مديوره l'épisode 3. شغل درت لكم برك ملخص هكا صغير. واش نهضر عليه؟ والله العظيم غير قليل. هاد l'épisode صراو فيه بزاف عفايس. مور ما سيك تخلص من ليفاي اقدر انه يجي البارادي باش يتلاقى مع ايرين. Justement هذه هي الخطة، هي انه ايرين وسيك يتلاقاو باش يتندار le pouvoir تاع l'originel، parce que le pouvoir تاع l'originel مستحيل ما يتندرش بلا le sang royal اللي هو عند سيك، وسيك يسحق ايرين parce que هو اللي عنده le titan originel. ايرين يسحق سيك وسيك يسحق ايرين. روحوا la scène اللي والله العظيم يا خوتي غير بريزاتني، c'était الهضرة تاع خو فالكو واسمو كولت، كان يقول ايه انا je m'en fous، انا شغل ce qui m'intéresse خويا صغير، juste خلونا نبعدو. وعيطت هارد، انا تم قطع لي قلبي. تمسيك كي سمع خو فالكو on a vu que اخيرا عنده شوية ديك الانسانية، شغل هكذا حزن حزن، parce que انا je pensais ما عندوش قلب سيغا. انا والله العظيم للدوك d'ailleurs ما نحبوش بزاف انا هذا ال personnage، même si ال développement تاعو روعه ومن les personnages les plus intelligents في SNK. اللحظة هذيك بين لنا بلي il était triste. هذه شفناها déjà même كي حسبت له بلي بيك ماتت il était triste هكذاك. والله غير الكلب عيط، كي عيط واش معناتها؟ معناتها la transformation تاع فالكو، parce que شرب هذاك le liquide. خو فالكو يا ناس، خو فالكو والله ما حبيت تلقو مسكين هكذا معنق فيه ويقول له t'inquiète pas، t'inquiète pas، خوك الكبيرة وين انايا، على بالكم c'est bon. قلبي تحطم، الدمعة هكذا. En plus كنت live هذاك شغل، لو كان شغل ما كنتش live لو كان راني j'ai chialé. Donc voilà، ما حبش يطلقو. من بعد موراها يموت مسكين محروق نشوه. Donc مات. انا شغل la mort تاع كولت بزاف اثرت فيا. اخيرا نروحو le sacrifice تاع بوكو اللي découvrit بلي هو اللي كان لازم يكون في بلاصة غاينور. الحلم تاعو تحقق. هذاك بوكو كيعرف بلي هو خير من غاينور، هذاك هو، معليش يموت، معليش، المهم عرف بلي هو خير من غاينور effectivement. Donc il s'est sacrifié. هاد le titan هدايا تاع بوكو، le titan mâchoire، c'est un symbole تاع sacrifice. هو sacrifia روحو، قبل هو كانت يميغ اللي sacrifiات روحها. قبل يمير كان خوه اللي sacrifia روحو. C'est un peu هاد le titan le symbole تاع le sacrifice. Même هو شغل ما كنتش نحبو بزاف، mais même شغل غاضني. الا قبل ما يموت يقول الجمله، شغل قلت لكم يقولها ويموت، معليش، تاع ouais finalement راينر انا كنت خير منك، et bam فالكو يجي ياكلو كلبه تاع غابي لي je l'aime pas. ماشي ما نحبهاش، expliquيتها لكم déjà، ماشي ما نحبهاش parce que قتلت ساشا، je m'en fous. Je sais que كل واحد عنده une motivation، كل واحد فاش كبر، كل واحد واش هو حاب يدير. Je comprends, c'est pas ça. انا c'est le comportement تاعها اللي m'énerve، sa personnalité اللي m'énerve. انا ce genre de fille je peux pas، je ne peux pas، mais معليش، c'est pas grave. كي شافت هكاك فالكو بعينيها، شافت خو فالكو بعينيها، là elle décide de faire quoi؟ ترفد السلاح تاع خو فالكو et bam positionnات روحها. ايرن اقدر يهرب من غاينر وراح يجري باش يتلاقى مع سيغ. Attention، نعاود نفكركم بلي لو كان يتلاقى مع سيغ راح يتactiva le pouvoir تاع l'originel énorme. Déjà la scène راهو يجري يجري، والله العظيم suspense. تعرفوا شنو هاد la scène suspense؟ يجري يجري وسيغ راهو هكذا، غابي واش دير؟ با قطعت له راسو. انا طب العفسه شغل اللي remarquيتها في هذا ال moment، c'était le regard تاع ميكاسا. شفتوا هذاك le regard تاع l'amour de ma vie؟ لا قلت لكم ميكاسا راهي vrai vrai غايضتني. الوقت يحبس، يديروا لك une musique وتشوف الخدمه تاع مابا كيفاش excellات في هاد la saison. J'ai toujours défendu مابا. انا كي خلاص l'épisode كانت كلمه غير هنا: merci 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 مابا. Épisode كيما هذا، parce que انا قريت مونغا وشفت la scène، وهاد la scène كي قريت المونغا كنت خايفه من l'adaptation. هاد la scène كي قريت مونغا ليا انا كانت une scène اللي حتريح في l'histoire لو كان l'animation تكون مليحه. Est-ce que vous savez باللي في l'anime كانت mille fois خير من المونغا؟ انا تمنيت برك انه تكون كيما المونغا، كانت خير من المونغا. Et مابا دارت خدمه شابه بزاف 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 بزاف. الميزانيه كاع هذيك اللي ما داروهاش من قبل حطوها في هذا l'épisode ويستاهل. الوقت يحبس. شوفوا، لو كان نحبس l'épisode لهنا je pense que خير. طب غير يقطع راسو، طب يحبس l'épisode لهنا تmarquer. هنا واش يدير سيك؟ يحكم له راسو، يعني قاس ايران قبل ما الروح تاعو كاع تخرج، راكو شايفين. وهنا نلقاو روحنا في المسارات او les chemins. هاد البلاصه هادي شفناها déjà مع يميري تشفاو، donc c'est pas la première fois. العفسه اللي عجبتني c'est هادوك les souvenirs كاع ديك تاع ايران اللي جازو. كاين شي حفايس جاوني شويه bizarres، tout الناس اللي شغل دارت pause، اللي بعثوا لي des photos، حتى من قلت اه ميكاسا style gothique، ارمين style on sait pas pourquoi. هاد العفسه شويه خلاتني نشك انه la fin تقدر تتبدل على المانغا. J'ai peur. Le sang royal يتلاقى مع l'original، واش راهو حيصرى هنايا؟ اللي تبان يميغ la déesse اللي pendant des années وحنا نحكوا عليها، اللي على جالها كلش صرا. هنا يمدونا فلاش باك صغير نهار ايران كان في ريفيليو، نهار سيك و ايران هضروا شويه على ال plan تاعهم. D'ailleurs كاينه عفسه intéressante بزاف قالها ايران كي كان يهضر على باباه. واش قال؟ قال بلي بابا قتل فلان فلان فلان. هادي حنعاودو نولوا ليها après. الناس اللي قرات مونغا normalement على بالكم على واش راني نهضر، دي حاجه importante بزاف. لا واش قال له سيك؟ قال له ما نقدرش نخمس معاك، on évite، mais نرمي لك هاد la balle هاديه ونتحكمها هكا، c'est un signe تاع بلي le pacte تندار، يعني on est d'accord باش هاد ال plan هذا نديروه. لهنا ايران ما يحكمش هذيك la balle، واش معناتها؟ Je suis pas d'accord. لهنا سيك il est intelligent، على بالكم c'est مع les personnages les plus intelligents في S5. دار شغل ماشي تحلبلو mais توسوسلو على بها في هذوك المسارات. خلاه قال له voilà روح انت اللي دير ال plan باش يconfirmer. راكو شايفين، il avait raison. لهنا ايران يدور له قال له tu crois vraiment بلي حنمشي لك في ال plan تاعك؟ ولا هنا واش يقول له سيك؟ شغل هنا تشوف بلي ايران حشاها لسيك، باتو بلي non، سيك يحشيها لايران. واش يقول له؟ يقول له eh ben هادي ميغ la déesse et tout، c'est une esclave. En gros شغل تاخذ الراي غير اللي عنده le sang royal، elle a toujours été esclave تاع le maître ديالها، donc تاخذ لي الراي ليا. اذا انا راني حايب éradication douce، راهي حتصرا éradication douce، pas autre chose. ولا هنا سيك يحكم ايران et bam، on sait pas واش قادر يصير. الناس اللي ما قراتش مانغا. ليا انا هنا اللي بدات l'action وما حاش تتكالما الحاله. انا قريت مونغا، ما هيش راح تتكالما الحالة كاع، خلاص هنا بدات la deuxième partie تاع SNK. L'épisode était parfait, c'était un 10 sur 10, un sans faute, rien. Encore une fois, merci MAPPA على هاد الخدمة كاع ايتي، surtout على هاد le moment، parce que كيما قلت لكم كنت خايفه. انا اللي كي كنت نقرا مونغا كنت نقول لو كان l'animation تكون مليحه، l'épisode حيدخل في l'histoire تاع l'animation. ليا انا d'ailleurs هاد l'épisode هذا من اجمل ما شفت في كاع ديك SNK. ونقدر نقول لكم حاجه، واش راهو صاري دوكا مع واش حيصرا après, c'est rien. حيصرا واحد العفايس، حيبانوا واحد العفايس ليا، parce que كاين بزاف ناس سبويلاو شوية في la fin. ما حاش نقول لكم شنو هو le spoil، mais لو كان نراسوريكم نقول لكم بلي انا pour moi ماشي كاع ايتيك هذا هو le gros spoil تاع SNK. انا le gros spoil ليا في SNK, c'est كي نعرفوا واحد المعلومة هذه. انا هذه المعلومة هي ليا انا هذا هو le gros spoil تاع SNK et pas واش كاين في بالكم. Sinon نعاودو نقولوا est-ce que la fin راهي حتتبدل؟ مور ما شفت les souvenirs وبانت لي هذاك truc gothique منا توسوست شويه، شفتها حاجة bizarre. شوفوا، l'animé دائما كان fidèle للمانغا، ايساياما واقف على l'anime تاعو. تسمى انا واش قلت؟ قلت capable يزيد عفايس بصح يبدل لك la fin, je pense pas. نخاف كي المانغا ما يكونش كيما l'anime. شفناها مع Promised Neverland، شفناها مع Tokyo Ghoul، هردو alors que المانغا top، تروح تشوف l'anime خرده ديقلك. لو كان يديروا هكذا مع SNK انا قلبي يحبس، mais انا j'ai toujours eu confiance في ايساياما. مستحيل soit يدير لك حاجة خير، soit يدير لك نفس الحاجه. قادر زعما يدير لك la fin تاع المانغا تعكس la fin تاع l'anime. عبالكم يدير هذه العكسه شغل تعكسها في ما كاش هذه مليحة ولا هذه، non, c'est juste que c'est un monde parallèle. هنا صارت هذه، هنا صارت هذه. اي واش لو كان يدير هذه العفسة تاع le monde parallèle, incroyable، هذيك تاع العالم الموازي، شغل نفس les personnages، نفس الناس. كاين دايوغ بزاف الناس اللي تامن بهاد la théorie بلي زعما كاين عالم موازي، زعما كاينه وحده هكذا تنينه كيما انا وهي عايشه حياتها، mais c'est juste que زعما هي طبيبه وانا دوكا كيما راكم تشوفوا فيا youtubeuse. SNK شغل a toujours été un animé تاع une boucle temporelle، راكم شايفين دائما مع le temps, le futur, le passé, le présent. تسمى لو كان même la fin يعطيها هاد le sens هذا تاع le monde parallèle et tout, ça va être extraordinaire. انا عندي confiance في ايساياما. MAPPA, encore une fois, merci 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 بزاف على هاد l'épisode، ونتلاقاو في ال live تاع نهار الحد. راني كل حد على 10 pile ندير live في Twitch، نحط لكم ال site في la barre d'infos، sinon تروحوا recherche اسمه براتينا 8، روحوا طلعوا l'application تاع Twitch وكتبوا براتينا 8 وروحوا كل حد نشوفوا ال live، نشوفوا SNK كيف كيف. بعد ما نشوفوا SNK كيف كيف نشوفوا Demon Slayer كيف كيف تاني اللي ما هضرناش عليه ça fait longtemps. ومن بعد هذيك نقصروا تاني شوية على Demon Slayer، وموراها نديروا سواري قصره، يعني نقصروا على عفايس واحد اخرين، عفايس personnels، عفايس toi et moi, c'est pour la vie. المهم نتلاقاو في الفيديو الجاي.